السلام عليكم البنات، واش حوالكم؟ اليوم جيتكم فيديو جديدة اللي هي الجزء الثاني من مشترياتي، les produits اللي كانوا تاني خاصيني، شريتهم هذه المرة. نبداو على بركة الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اولا بنات، كاين ما على باليش، كاين اللي ماهوش يعجبوني les vidéos تاوعي، كاين اللي ما يعجبوهمش les produits، je sais pas. نقول لهم مرحبا بكم، que ce soit المهم تستفادوا، que ce soit اللي شافت وانضمت معنا لهذه المجموعة و abonnات مرحبا بها، واللي تانيك شافت les produits تانيك نقولها مرحبا بها. المهم تستفادوا، que ce soit درتو like ولا ما درتوش، ولا abonnيتو ولا ما abonnيتوش، مرحبا بكم جميعا. المهم البنات نبداو. كما كنتم تشوفوا هاد les produits جداد تاع هاد الفترة. اولا بنات، على بالكم باللي انا نستعمل بزاف les produits، عفوا، نستعمل بزاف الزيوت. كان عندي هذاك مسك اليمان، زيوت من مسك اليمان، كنت ندير قبل كابتن، ومن بعد كي لقيت هذاك تاع مسك اليمان بديت نستعملهم. وهذه الفترة راني نستعمل هذه الماركة الهندية من Golden Brand. عجبتني بزاف البنات، وماهاش غالية، نفس ال prix عندها، لقيتهم 20 mille، دايرينهم 100% naturel. هذا ارغان البنات. دوك نوريكم القارورة تاعهم، دايرينهم باحكام بحيث هذيك القاروره ما يقيسهاش اشعه الشمس ولا الضوء. شوفوا البنات، وزداج، ماهاش ماشي بلاستيك، زداج. هذه تاع ارغان البنات. كلكم عارفين الفايدة نتاع زيت الارغان، كبيرة بزاف، سواء للبشره ولا البشرة الوجه ولا الجسم ولا الشعر. نقربهم لكم، دايرين البلد المنشأ هي الهند، argan pur، زيت الارغان pur. دايرين معاهم كذلك البنات la notice، ها هي la notice تاعهم. البنات راها مقلوبة كما كنتم تشوفوا البنات. اللي بغات دير capture نوريها المكونات ولاش تستعمل. المهم البنات، حتى اللي ما يكونش يعرف واش يستعمل هذا الزيوت، دايرين لهم. والمهم عجبني ال packaging، عجبني كيفاش متهلين في هذا المنتوج، دايرين حتى اللي ما يعرفش كيفاش يستعملوا. وال prix تاعه رخيص بزاف. عندي هذه تاع الارغان، والبنات هذه تاع القرع. هذه تانيك البنات، اول مرة نستعمله، باين نستعمله البشرة تاعي. زيت القرع، قرع العسل، اكيد ممكن يقصدوا به المذاق تاعه حلو. وهذه البنات نتاع الزيت هذا تاع التين الشوكي اللي راهم دايرين عليه حاله في السوشيال ميديا. المهم البنات، انا لقيت هذه وغير ب 20 mille ودايرينها 100% naturel. ننصح كاع اللي باغي يشرو، خير ما تشريها غالية قارورة صغيرة بزاف. هذه تاني هذه مشكورة، هاد la marque Golden Brand. ننصح اللي باغي تستعمل البشرة نتاعها ولا الشعر تشري هاد la marque، مليحة بزاف. المهم راني مستعملة من هذا الزيت. كذلك البنات، عفوا، انا هذه الزيوت البنات نستعملهم toujours، نديرهم خلطه للبشره نتاعي، ندير بها ماساج ولا ندير بها تغذية لل visage تاعي في بلاصة la crème hydratante في الليل. المهم البنات، عندي الاستعمالات تاعهم عديدة، حتى اللي ما بغاتش دير crème hydratante في الليل، في النهار دير la crème hydratante تاعها، وفي الليل دير زيوت مغذيه كيما هذه للبشره تاعها، منها البقع ما يبقاولهاش، منها كذلك الخطوط الرفيعة ما تبقى لهاش في le visage تاعها. المهم البنات، هذه الزيوت. وكذلك البنات عندي هذا الكركم. بودره كركم للجسم. انا موالفه نشري بالميزان، كركم normal بالميزان، نستعملو مع الصابون البلدي ولا نستعملو مع خلطه واحدة اخرى le visage تاعي، مع صابون البلدي للبشره تاعي. ندير هذيك التبريمه المغربية اكيد، صابون البلدي ونخلط معاه نوع من الاعشاب وكذلك من هذا الكركم، ونديرها للبشره تاعي والبشره الجسم وكذلك le visage للوجه. ديريه مع ال yaourt naturel وديريه لل visage تاعك. المهم البنات، هادو الزيوت البنات 20 mille الوحده، 20,000، وهادي هادي اللي راني عاقلة 25,000، 25 mille الوحدة كيما هكا. كيما كنتو تشوفوا البنات، ترفد فيها بزاف وتخدمي بيها plusieurs fois وما تكملش. تانيك البنات، عندي هذا ال gommage، هذا مقشر يومي للبشرة الجافة من هاد la marque Vac Secret. هذا دايرينه l'extrait de pêche provitamine E، وكان عندي واحد فيه الكريستال زائد حمض الهيالورونيك والنعناع. هذاك تانيك البنات، انا غير تكلي la couleur تاعه ما دارتنيش، بصح l'effet تاعه مليح. كذلك البنات، هذا مازال ما استعملتهش، هذا شريته الى راني عاقلة 35,000. هذا المقشر دايرينه anti-âge، élimine les cellules mortes et les impuretés. المهم البنات، دايرينه purifie la peau sans la dessécher، بلا ما يجففها، ودايرينه testé dermatologiquement عفوا. كما كنتو تشوفوا كبيرة بزاف وتشد لكم خيراتك، يلا تستعمليها يوميا. بصح انا ما نستعملهمش يوميا البنات هادو، انا نستعملهم مرتين في الاسبوع و made in Algeria. والبنات، الحاجة اللي راها مفرحتني انه المنتوجات الجزائرية راها تنافس عفوا تنافس المنتوجات الاوروبية اللي خير من ممكن presque خير من اللي رانا نجيبوها من الخارج. البنات، بين قوسين رايح ندير لكم فيديو فيه واحد المنتوجات نفسها نفس المنتوجات اللي نجيبوها من الخارج، حتى نشوف عليهم نتيجة هذاك المنتوج، حتى نشوف عليه نتيجة وندير لكم عليه فيديو. المهم البنات، نعاود نولوا الفيديو تاعنا هذا. كاين هذا المقاشر قلت لكم 25 ولا 35 في راني عاقله. كذلك البنات، عندنا هذا من la marque Rouchen، هذا الجيل دايرين فيه 99% les produits تاعه naturels، 300 ml، يشد لك خيراتك يالله. كبيرة بزاف كيفها كيما هذاك كيما تاع ال gel aloe vera. المهم البنات، انا قلت بالك كونوا نيشان كيما هم دايرين 99% من مادة الحلزون. كما راكم عارفين مادة الحلزون مليحة بزاف. شوفوا المكونات تاعها باش تعرفوا البنات، باش اللي بغات. المهم هذا البنات انا شريته وما شريتهش خايفة منه، بالعكس عجبني. استعملته plusieurs fois كمرطب، وكذلك نستعملو كي نبغي نزع الشعر ولا بهذيك الآلة في ال visage بهذاك ال pistolet. المهم البنات، شعر الوجه اكيد هذا الجال مليح بزاف، وانا خرج عليه، استعملته شحال من مره. هذه البنات هذه دير 45,000، 55,000 عفوا، دير 55,000. كذلك البنات، عندنا هادو من la marque The Best. كما كنتو تشوفوا هادو البنات دايرينهم sans sulfate، البلسم والشامبوان. المهم البنات، انا بغيت نسييهم الى ان شاء الله درت الكيراتين. لشعري، نسيي هذا المنتوج، شاكرينه بزاف. كيما البلسم، دايرين فيه بالكيراتين وزبده الشيا، والشامبو دايرينه بالكيراتين وزيت جوز الهند. المهم البنات، والقاروره فيها 250 ml كما كنتم تشوفوا، تخدمي بها plusieurs fois ويبقى لك. نسيها نجربها البنات ونخبركم عليها. كذلك البنات عندنا هذا سموه Maxi pour bébé، c'est un lait de toilette très doux، خادمينه بال huile d'amande. هذا البنات، كما راكم عارفين انا هذا surtout نستعملو ك démaquillant وي démaquille très bien، حتى ال waterproof. ما نكذبش عليكم البنات، مهما كانت البشرة الجافه ممكن تميل للحساسه بزاف، وانا ما نجمش نستعمل ال produit يكون عنده des effets في le visage تاعي. déjà صراو لي des problèmes، وليت البنات نستعمل غير هادو lait de bébé باش ن démaquiller. المهم البنات، هذا اكيد منتوج جزائري الى راني نيشان، واه منتوج جزائري. المهم البنات، حاجة مليحة. انا toujours كي نشري هاد les produits تكون منتوجات جزائرية نفرح بزاف بزاف، خير من اللي تلقاي المنتوجات مقطوعة وتضلي تستني باش يجيبوها لك كابا، وإلا عندهم نفس l'effet علاش لا. كذلك البنات كاين هذا Dove savon liquide pour les mains. هذا كذلك البنات انا قلت نستعملو ونشوفو كيفاش داير، الى hydraté ولا لا. شوفوا القاروره فيها 450 ml، ترفد لك خيراتك. يلا كذلك البنات عندنا هذا masque peel off من هاد la marque Touche Me. هاد la marque البنات انا نستعمل فيها بزاف gel nettoyant كيما هكا، ونستعمل كذلك الماسك تاعها. وهاد المرة لقيت الماسك تاع الخيار فيه ال vitamine A وال vitamine E. استعملته البنات، يرد le visage علامه، يرد le visage شباب بزاف ورده purifié. تستعمليه وماكش خاسرة فيه. هاد البنات شريته 45,000، فيه 120 ml. نكذبش عليكم البنات، باش تشري هادوك les masques الغاليين بزاف وما عندهم هادو من تايلاند، وموالفه نستعمل هاد la marque وتخرج على البشرة الجافه. المهم البنات هذا شباب بزاف، وننصحكم باش اللي les moyens تاعها قلال وما عندهاش باش تشري تنجم تشري هاد الماسك شباب بزاف، surtout كنت تلقى ال gel nettoyant راها دارت l'affaire. كذلك البنات، هادو ال coton disque انا موالفه نستعمل هادو، وهاد المرة لقيت هادو تاع ايام carré. هادو البنات تستعملي غير وحده suffisante باش تنقي لك le visage تاعك. انا هادو البنات نستعملهم في بزاف صوالح، ماشي غير باش ن démaquiller. المهم البنات، وكذلك هادو البنات راهم جيلات هادو اللي اترتني فيهم دايرين فيهم aloe vera وال vitamine plus des vitamines، ما على باليش كيفاش وين دايرينهم. المهم البنات هادو فيها deux lames كما كنتم تشوفوا، شفرتين. نصحوني بهم، ما على باليش كيفاش دايرين. المهم البنات كانوا هادو هما المنتجات اللي كانوا باقي لي باش نوريهم لكم. نتمنى البنات يعجبكم هذا الفيديو تاع هذه المرة. المهم البنات انا هاد المنتجات نستعملهم كل ونخبركم على النتيجة تاعهم. اما الزيوت راكم عارفين الزيوت déjà مستعملة هادو. زيوت ننصح بهم بزاف اللي ما عندهاش les moyens باش تشري la crème de nuit، ما شقاش دير حاجة باش تغذي لها le visage تاعها احسن خير وخير. اللي ما اشتركتش نقول لها اشتركي، راكي تراطي بزاف. واللي انضموا معنا جديد نقول لهم مرحبا بكم، مرحبا بيا عندكم، مرحبا بكم عندي. واللي شافت الفيديو ديروا like وبارطاجوه باه تعم المنفعة للجميع، والى لقاء اخر ان شاء الله، والسلام عليكم.